بصوا يا جماعه، روحت لقيت قرع العسل دي، مش عارفه مين جايبها، بس هعمل لكم بيها وصفات حلوه ان شاء الله. انا بحب قرع العسل قوي، ده وقته بيتعمل بيه حاجات تحفه. حابه بقى اتكلم معاكم والعيال نايمه طبعا عشان اعرف اعمل الفيديو ده، عن كومنتس كده بتجيلي. يعني هجاوب على اسئلتكم واعلق كده على كام كومنت جيلي. انا مستغربه بصراحه الناس اللي بتقعد تقول لي انت كده هتتعبي مراتات ولادك لما يكبروا عشان مش هيعرفوا يعملوا اللي انت بتعمليه. انا اسفه يا جماعه، هو انتوا شاغلين بالكم بمراتات عيالي ليه من دلوقتي؟ انا عيالي اطفال صغيره، الجواز ده مش قبل 20 سنه. 20 سنه ده اقل حاجه. ف مش فاهمه مالهم مراتات عيالي اللي انا مش عارفاهم، هتعبهم ازاي؟ مش عارفه.